Ah, chance. كريمو، انت هتفضل تتجاهلني كده كتير؟ ده بالظبط اللي انا كنت خايفه منه، ان علاقتنا تبوظ. لا لا، مفيش حاجه هتبوظ. بعدين انا مش بتجاهلك، انا ما خدتش بالي منك النهارده. انا اصلا ما ينفعش اتجاهلك، انت قدامي في كل حته. انت مش سامع نفسك؟ انت عمال تحط حيطان ما بيننا يا كريم. ده بالظبط اللي قلت لا علشانه. هو انت اللي على راسك بطحة على فكره، انا ما عملتش حاجه جديده. انت قلت لي عايز علاقتنا تكمل بس من غير ما احبك، هو ده شكل علاقتنا من غير ما احبك. انت بتلوي دراعي عايزه؟ خالص. انت اللي مجنونه. اه والله اثبت لك ان انت اللي مجنونه. مش انت دايما بتحكي لي كل حاجه عشان انا اقرب صاحب ليكي؟ ايه رايك بقى النهارده انا اجي احكي لك عن اكتر واحده انا بظبطها وواحده جديده في حياتي، هتعملي ايه؟ كيكي، عاوز اسالك على حاجه. شوف كده الميل اللي بعتهولك. هاي فيروز. شفته من ركز فيه، شفته كويس؟ هقرا تاني. ماشي، شكرا يا مان.